اسمي زيلان جسور، رفيقة موجودة بمنطقة دير الزور. أساس يعني كقوات يبجة، هدفنا وجودنا بدير الزور، مشان شنو موجودين بهاي المنطقة أو هاي القوات، قوات اليبجة ليش موجودين وعم ننظم حالنا بمنطقة دير الزور. أساس رد على الهجومات اللي عم تصير بدير الزور، الهجومات اللي من خلايا النايمة اللي عم تصير بدير الزور، رد على هذا الشيء. تمام، قوات القسدة موجودة، قوات الثانية يعني قواتنا كامل موجودة بمنطقة دير الزور. أما قوات يبجة، أساس مشان منطقة دير الزور مهمتها، يعني كثير كبيرة مشان هاي المنطقة. ليش؟ لأنه كمنطقة دير الزور، منطقة بذهنية الرجولية، بالذهنية الفودالية موجودة بهاي المنطقة. وأساس داعش بيقول على طول أنه أنا تنظيمي رح يكون بدير الزور، بمنطقة دير الزور، ورح أقدر أفرض حالي بمنطقة دير الزور. مشان هيك، كقوات يبجة، قوات اليوم ندافع عن هم ذهنية الرجل اللي موجودة هون بدير الزور، وهم الرد اللي عم يصير على منطقة دير الزور مشان نحمي الشعب اللي موجود، نحمي النساء اللي موجودات بدير الزور. مشان هاي الشغلة، نحن قوات عم ننظم حالنا بهاي المنطقة. بالوقت الأخير، يعني تفجيرات أو كتير منظمات عم ينظمونها بدير الزور، يعني تخريب على المجتمع اللي موجود، تخريب على أهل منطقة دير الزور، تخريب على الواجهة اللي موجودة هون بدير الزور. فنحن يعني منتبهين على هذا الشيء، ومنتبهين إنه اللي عم يساوي هذا الشيء مو أهل دير الزور اللي موجودين، لأنه أهل دير الزور عم يتفقون أو هن والقسد صاروا واحد بهاي المنطقة. أما اللي عم يسوي هذه التخريبات واللي بده يخرب هذه المنطقة بمنطقة دير الزور، خلايا النايمة اللي موجودة بالدير وبخلايا داعش اللي قديمة اللي عم تنظم حالها هون بالمنطقة، وعم تسوي هجومات، عم تسوي ضربات على القوات القسدة، على قوات اليبجة اللي موجودة. فنحن كقوات، وجودنا بهاي المنطقة مشان نرد على هذا الشيء، نرد على النظام اللي داعش بده مرة ثانية يرجع بهاي المنطقة، بده بيكبر حاله بهاي المنطقة. بدنا نقطع هاي العروج اللي تأسست، نقطعها من الجذور يعني. فهاي العمليات اللي نحن عم نسويها أو الحملات اللي عم نسويها أساس رد على هذا الشيء. وأهلنا كمنطقة دير الزور مبسوطين بهذا الشيء. ليش؟ لأنه بيعرفوا إنه القوات اللي موجودة هين، أو الهجمات اللي عم تسويها أو الحملات اللي عم تمشيها رد على الشيء اللي فكر داعش بده مرة ثانية ترجع بالمنطقة، مشان نقدر نلقي هذا الفكر أو نقضي عن هذا الفكر. عم ندرب حالنا، عم كرفيقات نحن كمان بدير الزور عم تصير تدريبات لأن عم نسوي حملات، عم نمسك مكاننا بكل الحملات اللي عم تصير مشان نقدر نرد على هذا الشيء، وعم ندرب حالنا على هذا الأساس.